السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصاري. مع بعض بنتعلم فن الكروشيه والأشغال اليدوية بإذن الله خطوة بخطوة وجزء بجزء. إنه الفترة دي كلها كروشيه، وإن شاء الله هندخل مع بعض في الأشغال اليدوية المختلفة. اتعودنا مع بعض من شهر رمضان 2025 إن احنا نقول أسئلة في ديننا الإسلامي الحنيف وفي معلومات عامة كمان كتير. بس إيه، قلنا نبدأ في الأسئلة ونركز شوية في الدين الحنيف والإسلامي، وبعد كده نكمل لو حابين في معلوماتنا العامة. وأنا صراحة حابة يعني في كل المجالات نقول ونتكلم، بس حابة أسمع رأيكم في الموضوع. سؤال الأخراني كان بيتكلم على نتائج غزوة أحد. والحقيقة أنا قريت وسمعت كتير إن موضوع غزوة أحد درسنا في المدارس المصرية إن في هزيمة في غزوة أحد. لأ، غزوة أحد لما قرأت في القرآن ودرست كويس لقيت إن فعلا غزوة أحد كان فيها أسباب أسباب أدت إلى وحكمة من عند ربنا إن هم المسلمين، بعض من المسلمين زي الرماة نزلوا عشان ياخدوا الغنائم بعد الانتصار الأولي. فالموضوع إن المشركين لفوا ورجعوا تاني وحاربوهم، وطبعا قتلوا كتير جدا منهم لأنهم خالفوا أوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم إنهم ما ينزلوش. وطبعا وجود الموضوع دوت كان طبعا حكمة كبيرة جدا، لأن طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم واجبة علينا كلنا. فلازم كان يبقى درس من ربنا سبحانه وتعالى وحكمة إن هم يحصل معاهم كده. ولكن وفي ناس طبعا فرت، وفي ناس رجعوا تاني بعد ما فروا ورجعوا، والرسول صلى الله عليه وسلم تراجع شوية ورجع تاني في الحميراء ولم الجيش تاني ورجع حارب المشركين بعد ما تجمع المسلمين مرة تانية وعرفوا الغلط اللي هم عملوه ورجعوا حاربوا في غزوة أحد وانتصرنا. فما فيش غزوة من الرسول صلى الله عليه وسلم شارك فيها إلا وكسبها بإذن الله. تمام. فعشان بس دي معلومة كان مهمة جدا لينا ولأولادنا، إن إحنا ما اتهزمش الرسول الله صلى الله عليه وسلم في أي من الغزوات اللي شارك بيها بنفسه. تمام. كده قلنا إجابة السؤال، ومعلش طولت عليكم. وهنقول سؤال الحلقة النهاردة. بيقول متى وقعت غزوة حنين؟ تمام. إن شاء الله نجاوب مع بعض، وأي استفسار أي معلومة عايزين تعرفوها سواء معلومة عامة أو في الكروشيه أو في السيرة النبوية، أنا تحت أمركم بإذن الله، أقدر أفيدكم ونتعلم كلنا مع بعض إزاي نعيش حياتنا صح بإذن الله. تمام. ومنساش مع بعض ديننا الحنيف لازم نأسسه لولادنا من الصغر. يا ريت والله كل حاجة هتتظبط في حياتنا وفي حياة أولادنا، وما نشتكيش لما يكبروا مين عق والديه، مين رفع صوته، مين ومين ومين عمل حاجات كتير جدا كان المفروض يتعلمها وهو صغير. ومفيش حاجة هتقدر تخليه يظبط إلا لما يتعلم دينه صح وأخلاق ودينه بجد. نبدأ مع بعض فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض بالركن بتاعنا، وبنطلع 3 سلاسل وبندخل في الغرزة اللي هي الأولانية دي، وبعمل فشارة خمسة. تمام. بقفلهم مع بعض في أول غرز سلاسل كده. تمام. وبنقفلهم بمنزلقة. دي أول غرزة في الشغل بتاعي. بعد كده باجي هنا في السلاسل، ويبقى في العمود اللي كنت عاملاه بعمل عمود بلفة، وبعدين بدخل تاني اعمل عمود تاني. تمام. وباجي على الغرزة الأساسية هنا وبدخل فيها وبعمل غرزة فشار، يعني هعمل 5 عمود بلفة.
بقفل ال5 دول، بقفلهم كده ومنزلقة، وباجي انا بمشي بعواميد لغاية لما اوصل لاول 2 دول، بمشي بالعواميد لغاية هنا. تمام. تمانية، وباجي هنا بعمل العمود ال9. انا عملت كده 9 عمود بلفة. ببدأ اعمل، بس بقفل كده ال9 اهي، هبدأ فيها واعمل العمود المايل بعبارة عن 4 وحدات. تمام. بدخل هنا وبعمل اول عمود، بدخل هنا اعمل عمود، وادخل تاني بعمل العمود، عمود، ادي 1 2، بعمل التالت، بالشكل ده 1 2 3، وكده بعمل الرابع. اهي ادي بقى عمود مايل 2 3 4، كده انا عملت 4 عواميد مايلة. بعد كده بمشي فوق العواميد، فبعمل هنا 2 عمود، بعدين فوق العمود ده بعمل عمود، فوق عمود كمان، كده كام؟ 1 2 3 4 5. وباجي هنا فوق العمود الأساسي ده بعمل غرزة الفشارة. تمام. كده بعدين بشتغل على العواميد اللي جنبها، في 2 عمود، 2. عشان الغرزة بتبقى ساعات ضيقة بالشكل ده. وباجي هنا فوق غرزة الفشارة دي بعمل غرزة فشارة تانية. تمام. أربعة، 5، بقفل بالشكل ده، وادي الركن الاولاني من الشغل بتاعنا اهو. تمام. هبدأ دلوقتي اعمل الشغل.
اللي في النص، فبعمل دي سلسلة واتنين تلاتة، وباجي هنا في النص وبعمل عمود بلفة. تمام. وبعدين واحد اتنين تلاتة، وباجي هنا في النص وبعمل عمود بلفة. بعمل كمان واحد اتنين تلاتة، وباجي هنا في النص وبعمل الغرزة بتاعتي عمود بلفة. وبعدين واحد اتنين تلاتة، بدخل بقى انا وبكرر طبعا الشغل اللي انا عملته من الناحية اليمين، وبكرره كده في الناحية الشمال، يعني بداية السطر بقى بكرر الناحية التانية كمان غرزة فشارة. بقفلها بالشكل ده، بطلع بشتغل على العواميد، عمود وعمود تاني، والغرزة دي الأساسية بعمل فيها فشارة تاني. تمام. بالشكل ده. تمام. ادي الجزء التاني هبدأ فيه، وطبعا انا مفيش اي مشكلة فيه لان انا عملته الناحية دي، فبكرر تاني هنا. تمام. هعمله معاكم بإذن الله دلوقتي، مش هسيبكم غير لما تعرفوا ازاي تبدأوا من يمين، يعني تبدأوا الناحية دي كده بالاتجاه ده، وبرضو الاتجاه ده هتبدأوا بيه ازاي علشان تقدروا تعملوا كل الايه الأضلع بنفس الطريقة. تمام. بس بوريكم الجزء دوت. فهبدأ بعد كده هعمل العواميد بتاعتي كده، عمود اتنين عمود تلاتة أربعة خمسة ستة. تمام. طبعا قبل ما امشي من الست عواميد دول خلاص كده خلصتهم، بس هنا مش هنهيه، هاجي اعمل الغرزة بتاعتي. تمام. اللي هي العمود المايل، هجيبه كده واقفله بالشكل ده، وبعمل اتنين سلسلة وادخل هنا نفس المكان واعمل عمود. تمام. ادي اول واحد. بعد كده باخد كده اعمل تاني واحد، بعدين بعمل انا زي ما قلت لكم 4 زي دول. تمام. ببقى ماسكة 4 هنا، 4 وهنا 4 برضو هعملهم، وبكمل بقى الست سلاسل اللي موجودة هنا، السلاسل سوري. يبقى واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية، وبعمل الاتنين فشارة في الآخر. تمام. هكمل أنا وهرجع لكم تاني. وصلنا للآخر وعملنا في الغرزة دي اللي هي العمود الأخراني فشارة، وبعدين في السلاسل هنا عملنا اتنين، وفي السلسلة التالتة عملنا فشارة، وبعدين بنطلع واحد اتنين تلاتة أربعة طبعا في سلسلة المنزلقة، وبنيجي هنا في الغرزة دي وبنعمل فشارة برضو. تمام. وبنمشي طبعا على نفس الخطوات بتاعت اول حاجة عملناها، اول ركن كده بنشتغل الاتنين هنا، بنشتغل العمود ده
والعمود اللي وراه، وبنيجي على الغرزة الأساسية التالتة بنعمل غرزة فشار. تمام كده. فمن أول النقطة دي بقى أنا بعيد كل اللي عملته هنا. تمام. أنا ببدأ باتنين اهم فشارتين، وببدأ نفس القصة دي ونفس الخطوات هنا، وبكملها الناحية التانية، وباجي هنا برضو في الركن نفس الطريقة، بكمل الوحدات بتاعتي، وبكمل نفس الترتيب بتاع الايه العواميد والعمود المايل وهكذا. بكمل انا الجزء بتاعي زي كده اهي، وهرجع لكم تاني بعد ما اخلص الخطوة دي في كل الاركان. تمام. معلش طولت عليكم. بجد الرسمة شوية عايزة مجهود، وشوية عايزة تركيز، فمعلش تعذروني علشان هطول معاكم شوية في الفيديوهات بتاعتها. تمام. هكمل انا وهرجع لكم تاني. طبعا احنا جينا هنا في اخر السطر، قبل ما نبدأ نقفل بنعد 1 2 3 4 سوري 3، وباخد الخيط وباجي اعمل للغرزة بتاعتي هنا سوري 4 5 غرزة هنا في المنزلقة عمود بلف. تمام. فبعمل هنا في الايه في العمود ده عمود بلف. تمام. وادي الركن كده، عملت الركن بتاعي. بعد كده انا ببدأ السطر الجديد هنا، فهكمل وهعمل دلوقتي انا عملت الركن وقفلت الركن كده، في بداية السطر هنا بعمل هنا في الغرزة هنا غرزة فشارة بالشكل ده. هعمل فشارة 3 عمود 4 5. بصوا انا دلوقتي عملتها جوه الفشارة التانية، انتوا براحتكم تعملوها في المنزلقة في الفشارة نفسها براحتكم، بس انا قلت اجرب ان انا اعمل الايه الغرزة جوه الايه الفشارة. بعمل الاتنين عمود دول بشتغلهم 2. تمام. وبعدين باجي على الغرزة التانية بعملها، انتوا عملتها قبل كده بقول لكم في المنزلقة، ودلوقتي بعملها من جوه داخل الفشارة نفسها، وهي تجربة مع بعض هنجربها. 3 5. تمام. كده عملت فوق كل واحدة واحدة. تمام. بعمل هنا السلسلة العمود بتاعي، بعمل عمود هنا جنبيها، وبعمل عمود تاني. تمام. وبعمل غرزة فشارة في العمود الأساسي ده، بعمل واحدة. 3 5 عمود وبقفله. تمام. بشتغل انا بقى لغاية الاخر هنا، لغاية ما ابدأ اشتغل على الاتنين دول. زي ما عملت 3 هنا دول، بعمل هنا 1 و2، وفي هنا في العمود هنا بعمل 3. فبشتغل فوق كل ده عمود بلفة. تمام. في كل غرزة هعمل عمود، وفي الاتنين هنا هعمل 2 عمود. تمام. هعمل معاكم عشان أأكد على المعلومة. اللي عايز يجري الفيديو يجري يا جماعة. مش هتكلم يعني كتير في الموضوع، هو عبارة عن عواميد. العمود المايل خلاص، هنا الوحدة بتاعتنا في الجزء ده خلصت، مش هنشتغلها في الجزء ده كده خلاص.
دلوقتي عبارة عن عواميد، بخش في العمود كده في 2 سلسلة بعمل 2 عمود، وفوق العمود هنا بعمل عمود، هنا 2 عمود، وهكذا. وبعدين بشتغل على ال2 دول عشان اوصل للعمود الاساسي ده، تمام. وفي 2 هنا اللي في النص بعمل هنا غرزة فشار، تمام.5 عمود بلفة. وبعدين بعمل ال2 اللي هنا 2 كمان، وبعمل الفشارة هنا ال2 دول بعملهم بقى بره الكادر عشان مطولش عليكم. اهي وصلت لغاية هنا وعملت ال3 دول. انا عملت دول 3 في الاول ودول 3 دلوقتي، تمام. هبدأ اعمل السطر بتاعي بعد ما عملت ال3 الفراغات هنا. بعمل 5، 1 2 3 4 5، وباجي هنا في اول فراغ الوحدة المربعة دي بعمل عمود 1 2، وباجي هنا في الوحدة اللي وراها بعمل عمود. اهي الخطوة بتاعتنا. بعد كده بطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا وزي ما اتعلمنا بعمل غرزة، يا اما غرزة الفشارة جوه يا اما في غرزة المنزلقة، تمام. اقفلها مع بعض كده، وببدأ اعمل ال3 فشارة دول زي ما عملت ايه الجزء ده، تمام. بكرر الجزء دوت عادي جدا عشان ما اطولش عليكم. بكرر كل اللي انا عملته هنا في الجزء ده. عواميد، مجرد عملية 3 فشارة 3، وبعد كده عواميد لغاية لما اوصل للركن وبعمل 3، تمام. وبعدين بعمل 5 في الركن هنا، 5 عواميد وبعملهم كركن، وبعد كده اعمل الناحية التانية. سهلة جدا النوبة دي، مفيهاش اي حاجة، ومش محتاجة ان انا اكرر السطر اكتر من كده. كفاية البداية هي عبارة عن عواميد 3 فشارة، و3 فشارة يمين 3 فشارة شمال، والعواميد والركن، تمام. و5 سلاسل. اكمل انا باذن الله، وهنتقابل بعد ما نخلص الوحدة.